السلام عليكم متابعينا، مرحبا بكم في القناة ديالنا. الموضوع ديال اليوم غادي نهضروا فيه على السعال يعني الكحة. الأغلب يعني فاش كيتبدل الجو كيكون داخل الصيف أو داخل الشتاء، فكنلاحظوا أن الكحة كتولي كتيرة ومنتشرة. كتلقى حتى عند الدراري الصغار لدرجة أنهم كيتخنقوا كيتسد ليهم الأنف ديالهم. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا ونهضروا على التفاصيل، الناس اللي اول مره غادي يشاهدوا القناه كنقول لكم مرحبا بكم. ما تنساوش الاشتراك معنا في القناه والتدعيم ديالنا باللايك، والناس اللي متابعينا من قبل ما تبخلوش علينا باللايك للتشجيع. كما شرط ان التغير ديال الجو كيسبب لنا سعال، وفاش كيكون عند الكبار فانهم كيقدروا يديروا اي حاجه يعني لراسهم، يعني يشريو الدواء، انهم ياخذوا اعشاب طبيعيه او مواد طبيعيه. لكن الاطفال والدراري الصغار فهو كيكون صعيب اليوم، لدرجه ان فاش كيكون مثلا عندنا السعال وكيكون مثلا عندنا حتى يعني الزكام اللي هو الانف، كتلقى عند الدري الصغير كيتسدوا ليه النيوف ديالو، وكيكونوا معرضين بزاف يعني الدراري صغار ديال 7 شهور 8 شهور. فاش كيكون مثلا الاب او الام باغا تاخد الدواء للابن ديالها، كتمشي كتجري للصيدليه كتقول ليه عطيني لونتيبيوتيك. اللونتيبيوتيك يعني الا عطينا هاد المره والمره الاخرى والمره الاخرى فكتولي المناعه عند الطفل عنده ضعيفه. هذاك الشيء علاش انا بغيت نشير في هذا الفيديو هذا. غادي نقول لكم بلي احسن يعني احسن دواء يعني للسعال، يعني وما كاينه لا سخانه لا والو، هو بروسبون. ولكن الحالات اللي كنعطيو فيها يعني نعطيو فيها الابناء ديالنا لونتيبيوتيك، هي مثلا فاش كيكون عنده يعني السعال وكتكون السخانه طالعه يعني الحمى. كتكون عنده السعال وعنده الحمى، تما كنتجهوا للصيدليه وكنقول لهم عطيونا لونتيبيوتيك، اي المضاد يعني اي المضاد الحيوي. كناخدوه، كتكون مده زمنيه يعني محدده، مثلا 6 ايام، تيكون على حسب العمر ديال الطفل وعلى حسب كيتعطى على حسب الوزن. كذلك الحالة الأخرى اللي كيكون عندنا مثلا فيها الدري الصغير عنده تنخيمة، وعنده الكحة لدرجة أنه كتسبب ليه حتى في الرضع حتى في التقية. هذا خاصنا نعطوه انتيبيوتيك حيت عنده الصدر ديالو عامر ليه بالتنخيمة و... وفيه الميكروب. يعني خاصنا نقدو الدري الصغير شنو كنعطوه انتيبيوتيك بحال الازيتروميسين. كاين في الازكس، ازكس فيها ازيتروميسين، ماده باش مخدومه ازيتروميسين. هي كتكون فيها جرعه في اليوم لمده ديال 3 ايام فقط، كيكون على حسب الوزن. مثلا كيكون من يعني اللي عندهم اقل من 2 سنين، كيكون عندهم 2 سنين الفوق، وكناخدو على حسب الوزن ديالو. مثلا كيوزن 10 كيلو كناخدو كناخدو يعني 10 كيلو في الوزن ديال. كيكون واحد البومبا كتكون غاديه معاه، آه كتكون غاديه معاه وفيها الارقام. دوك الارقام راه كيمشيو على حسب الوزن. هادي يعني في الحالات اللي كما قلت كيكون عندنا مثلا الحمى والسعال كنعطيوه يعني انتيبيوتيك عادي. فاش كيكون عندنا التنخيمه والكحة كنعطيوه الازيتروميسين. وكيكون مثلا عنده النيف ديالو فيه الرواح كيتسد ليه النيف، كناخدو ستاريمار بيبي. ستاريمار بيبي فهي مخدومة غي بالماء ديال البحر، وفيها مثلا من زيادة 3 شهور 3 سنين عفوا، اولا من 3 شهور حتى لعامين، اولا من عامين الفوق، يعني على حساب. ولكن فاش كيكون عندنا مثلا نخيمة او لا عندنا نيف مسدود كناخدو ستاريمار بيبي ايجين، يعني من زيادة حتى 3 سنين. هادي تجاوزناها. اما فاش تكون الحالة يعني عادية ديال السعال، فاحسن حاجة ناخدوها هي بروسبونسيرو. هذا اللي قدامنا هذا اللي قدامنا في الفيديو سميتو بروسبونسيرو. فهو كيصلح للرضع يعني تقريبا من الزيادة للفوق. يعني الرضع كنعطيوهم نص معلقة صغيرة، الأطفال كنعطيوهم معلقة صغيرة، الكبار كنعطيوهم معلقة كبيرة. الفائدة من هذا البروسبون هذا أنه مخدوم مواد طبيعية أولا، ثانيا أن المذاق ديالو زوين للدراري الصغار، ثالثا أنه كيصلح لينا الرضع والأطفال والكبار. يعني السيرو ديال صحاب الدار كلهم السيرو ديال صحاب الدار كلهم. والثمن ديالو هذا الحجم الصغير كيدير 32 كيدير عفوا 30 درهم، الكبير اللي كيدير 52 درهم.
المهم نتمنى أنكم فتكم في هذا الفيديو هذا، وبالنسبة لي أنا هذا راه أحسن سيرو، حيت يعني ما فيه حتى شي أضرار، وهو مخدوم بالأعشاب، وكذلك المذاق ديالو كيقبلو الدراري الصغار، في نفس الوقت كيصلح للكحة والمخاط ديال الأنف. ونتمنى الشفاء للجميع، وإلى اللقاء، نتلاقاو إن شاء الله في فيديو ماجي.